يما يما اجري يما. هاو جاني مشكل جديد، غير الخير. يا يما تشوفي واش اكتشفت يا يما. واش صرا؟ واش صرا؟ خلعتيني. باش نبدا لك وباش نخلي لك يا يما، كيما على بالك يا يما، انا وهذاك الحمار اللي متزوجات ومتفاهمين، هو يخلص الكرا وانا نجيب المصروف تاع الدار ونصرف على الدار والذراري. يا يما imaginez واش صرا. ها كيفاه كيفاه؟ يا يما ما تجيش كاع في بالك يما، ذيك الدار تاعو وانا عندي 10 سنين وانا نصرف عليه وعلى ولادو يا يما. ما لقيتش واش نهدر على بالك. كيما سمعتي يا يما، الدار تاعو. حتى اليوم طبطبوا لي واحد ما على باليش انا تاع من هذوك، جابوا لي الوراق، قالوا لي وراه راجلك؟ قلت لهم علاه؟ قالوا لي الدار تاعو راح نحوا له l'électricité. يا يما يا يما، 10 سنين وانا نصرف عليه هو راقد. دراهمو وين راهم يا يما؟ دراهمو وين راهم؟ justement كنت راح نسقسيك، ودراهمو هو وين راهم يديرهم؟ الصراحة حاب يعاود الزواج عليا يا يما. imagine الشهرية تاعو يخلص 7 ملايين دورو، ما يجبدوش منها دورو، ما يجبدوش منها. كان يقول انا نخلص الكرا ب 6 ملايين يا يما. باباك وين راه حميد؟